بريطاني أسلم بسبب آية في كتاب الله سبحانه وتعالى. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. الجلد فيه إعجاز عظيم من الله سبحانه وتعالى ونعمة عظيمة قليل منا من يستشعرها. تخيل معاي لو أنك شعرت بألم في جلدك، أنك مجرد أنك تلمس هذا الجلد تشعر بألم، كيف تلبس ملابسك؟ كيف تخرج إلى الخارج؟ كيف تتقلب في فراشك؟ هل في أحد فينا استشعر هذه النعمة من قبل؟ فعلا موضوع الجلد يستحق منا التفكر والتأمل. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. دكتور، الجلد في جسم الإنسان حدثنا عنه من الناحية الطبية. الجلد سبحان الله يعتبر يعني شيء عجيب وغريب بنفس الوقت. كل ما الواحد يتعمق في دراسته كل ما يكتشف أمور كان يجهلها ويشوف شلون الأمور معقدة يعني وأنه مو شيء بسيط. الجلد يعتبر من أكبر أعضاء الجسم من حيث المساحة، تصل مساحته تقريبا من جسم الإنسان 2 متر مربع. لو نجيب الجلد ونفرشه الزين نسلخ الجلد يعني يغطي مساحة طاولة طعام الحجم 6 أشخاص، ما شاء يعني الله. تقريبا 2 متر إلا مربع. هذا الشيء الأول. الشيء الثاني الجلد يعتبر أكبر أعضاء الجسم، يعني أول كنا نعتقد أن الكبد هي أكبر أعضاء الجسم من ناحية الوزن. من ناحية الوزن. نعم. أي بس الوزن الجلد كله أكبر من وزن الكبد. لاستشعار نعمة الجلد أكثر قابلنا شخص يعاني من التهاب شديد في الجلد أو ما يسمى بالأكزيما. حدثنا ماذا حدث لك؟ Pues el médico lo que me dijo cuando llegué es que es una enfermedad crónica, que no tiene cura y que iba a estar toda la vida con ella, con lo cual lo único que te dan son corticoides, tanto ingeridos como tópicos para echarte y hidratarte mucho la piel y tener unos cuidados, pero como no tiene cura. أخوي عبد العزيز، حدثنا ما الذي تعاني منه بالضبط؟ والله شيخنا أنا أعاني من الإكزيما من الولادة تقريبا. ازدادت بعد فترة البلوغ مع أنها هي المفروض تروح غالبا. الإكزيما عبارة عن حكة تكون حق الجلد، مرة تكون في مناطق معينة أو على مدار الجسم. تعبك في فترات معينة؟ والله هي على المواسم تقريبا، بس غالبا في مواسم الحر، فأنا مرات أضطر أني أخلي التكييف مثلا شغال ولو بعز الشتاء، ما أقدر أطفيه عشان ما أعرق وقت النوم. كذلك ما أقدر ألبس دشاديش مثلا شتوية اللي هي الصوف، فأتأخر على ما أشتي أظل لابس صيفي إلى فترة أطول من المعتادة. Nuestra piel tiene 3 capas. La epidermis es una capa muy fina, es una capa de epitelio que recubre todo nuestro cuerpo, incluido las mucosas, y que su función es barrera. Una segunda capa que es el dermis, es una capa que tiene un grosor de menos de 1 milímetro a 5 milímetros, por ejemplo, en la espalda, menor de 1 milímetro en el párpado, y la hipodermis o el tejido celular subcutáneo o la grasa, que si la persona es delgada tiene un espesor pequeño y si la persona es gruesa tiene un espesor muy grande. وهذا الجلد ينقسم إلى 3 طبقات، طبقة خارجية وطبقة وسطى وطبقة داخلية. الطبقة الخارجية تسمى بالبشرة، والطبقة الوسطى تسمى بالأدمة، والطبقة الداخلية تسمى بالنسيج. أبو سعود، هل هذا مرض مزمن ولا بعد مراجعتك لبعض الدكاترة أعطوك حل معين؟ والله هو غالبا الطب ما لقى حل نهائي حق الإكزيما. أشياء تخففها توصلها إلى نسبة مثلا 10% 20%، لكن ما تزيلها نهائيا. طبعا هو يعاني من التهاب مزمن، مهما استخدم من علاجات هي فقط لتخفيف الألم. ما هي أمنيتك؟ Porque yo he probado muchísimos productos y ninguno me ha ido bien, nada más que este. Entonces mi esperanza es que. والله أنا مرات تزيد عندي الحالة بحيث إن مرات تصك فيني الدنيا وأتعب بس مرات أشوف بعض الناس اللي عندهم مثلا البرص أو البهاق
أو اللي عندهم سرطان في الجلد، فتهون جدا علي مصيبتي. فأحس أن اللي عندي راح يزول بإذن الله. ذكر الله سبحانه وتعالى الجلد في القرآن لأصحاب الجنة وأصحاب النار. قال الله سبحانه وتعالى أن أصحاب الجنة وجوه يومئذ ناعمة، أي جلودهم ناعمة. في الآية العجيبة عن أصحاب النار قال الله سبحانه وتعالى: إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Y diferenciamos las quemaduras de primero, segundo y tercer grado. Las quemaduras de primer grado afectan a la epidermis, pero parcialmente. Se recuperan muy rápido, en pocos días. Las quemaduras de segundo grado afectan a la totalidad de la epidermis y parte de la dermis. La recuperación depende de la zona donde se queme el paciente y la quemadura de tercer grado, es la más profunda, afecta a las 3 capas y llega a la totalidad del dermis, afectando incluso a la grasa. فيفقد الإحساس بالكامل. مثلا واحد كانت عنده إيده مثلا احترقت من الدرجة الثالثة، بعد ما يطيب الجرح نجيب إبرة ندخلها زين أكثر مكان ما يحس تماما أبدا لأن خلاص فقدت الأعصاب بالكامل. نضجت جلودهم. لذلك الله سبحانه وتعالى وصف الحرق لأصحاب النار، قال كلما نضجت أي كلما وصلت جلودهم ما يحسون فيها، قال بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار. كانت هذه الآيات سبب في بحث حمزة البريطاني عن الإسلام. السؤال: لماذا لا تبحث وتفكر أنت مثل حمزة؟ Well, so what? I says when you go to fire and your skin burns, it becomes numb, it becomes desensitized and you don't feel the pain. So I'll taste the fire once and then finished. Allah. And she says, but Allah says when your skin has burned and you think it can burn no more, we will give you a new skin to burn again. نعم هذه الآية سبحان الله في سورة النساء. الله سبحانه وتعالى يقول: إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. لما خرج يونس عليه السلام من بطن الحوت قال العلماء أنه أصيب بالتهابات جلدية كبيرة، فأنبت الله سبحانه وتعالى بجانب يونس عليه السلام شجرة اليقطين فاستظل بظلها وتداوى بها. فقال الله سبحانه وتعالى: فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. أثبت العلم الحديث سبحان الله أن شجرة اليقطين هي مناسبة جدا لمعالجة التهابات الجلد، فسبحان الخالق. تصور الشخصي هذا يعني كون اكل اليقطين فيه مواد مضاده للالتهاب. زين احنا عندنا مشكله جلديه تؤدي الى ظهور فقاقيع في الجلد، واول ناس كانت تموت منها. ليش؟ نفس ما قلنا ان الجلد هو عباره عن سد المنيع للجسم من العوامل الخارجيه، فلما تصير فقاعات هذه عباره عن نفس ما نقول انفجارات في السد، فالعوامل الخارجيه تيسر دخولها. اول ناس كانت تموت من المشكله هذه اسمها البنفيجس. Bir yaprakla üstünün örtülmesinde onun tek yıllıklı bitki olan bal kabağı olduğu söylenir. Oradan da bir mucize şeyi vardır. En önemli şey bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor ve cildimize ve bedenimize büyük bir şifa vererek hücre yenilemesini sağlıyor. لاحظوا معي أن الله سبحانه وتعالى ما ذكر الجلد في القرآن بصيغة المفرد بل ذكره بصيغة الجمع. فقال الله سبحانه وتعالى: وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. هنا إشارة علمية جميلة جدا أن هذا الجلد هو أسرع خلايا الجسم في الانقسام، وأن هذا الجلد هو الأسرع في التبدل والالتئام. لو الإنسان أصبح عنده انشقاق في الجلد تجد تبارك الرحمن أن الجلد يلتئم بسرعة كبيرة، وهذا طبعا من رحمة الله سبحانه وتعالى بنا، لأن هذا الجلد هو الطبقة الأولى في مواجهة العالم الخارجي، فسبحان الخالق. دكتور، حدثنا عن التطور العلمي الطبي في الجلد. Hay un problema médico importante con los grandes quemados. Depende fundamentalmente de la superficie corporal quemada. Si es amplia, el paciente pierde mucha agua y eso hace que peligre la vida. En estos pacientes tenemos que intentar cubrir la zona quemada con algo que evite la evaporación. Eso es lo que trata de solucionar la piel impresa.
con impresoras 3D. الجلد هو خلينا نقول الحاجز او سور الصين العظيم اللي يمنع دخول الاعداء ويمنع هروب المواد المفيده، مثلا اللي تصيبه محروق ممكن يموت. ليش؟ لان السوائل الموجوده داخل الجسم اللي مهمه الجسم انه ما يفقدها، تحافظ على حيويه الجسم، تطلع للخارج. زين، الحراره تطلع للخارج فيفقد الحراره، والاعداء الناس ما نقول مثلا البكتيريا والجراثيم تدخل. نعم، فهو يعتبر سد منيع. دكتور، هل هناك احساس في هذا الجلد المطبوع او الصناعي؟ La piel no es totalmente funcional. De hecho, no tiene glándulas sebáceas, ni glándulas pilosas, ni glándulas sudoríparas. Pero vamos, es un proyecto todavía a muy largo plazo. دكتور عمر، أعجب شيء من خلال دراستك، دراسة علم الجلد، جلد الإنسان، شنو اللي شفته شيء عجيب؟ اعتقد اذا بلخصها ممكن لون الجلد. لون الجلد سبحان الله، لون الجلد كل ما صار داكن كل ما حمى اكثر من الشمس، وتاثير المدمر للشمس اللي هو سرطانات الجلد، سرطان الجلد. اللون الفاتح ما في حمايه نفس اللون الداكن، فسبحان الله لا اللون فاتح يعني السمر دكتور، كل ما صار الجلد اسمر او يميل الى السواد كل ما صارت حمايته اكثر. شد بلاده، في حمايه شد بلاده. اي يعني بلتن صحيح. يعني مثلا البشره الفاتحه عرضه لاورام الجلد صوره كبيره، لدرجه ان مثلا في الغرب ممكن 1 من 70 شخص يموت من سرطان الجلد، نوع من انواع سرطان الجلد اسمه الميلانوما. هذا السرطان نادر في منطقتنا لان عندنا حمايه شد بلادها، يعني سبحان الله في الجلد تحمينا من الشيء هذا. سبحان الله. دكتور، وانت تتكلم عن لون الجلد واختلاف الالوان وحمايتها للانسان من السرطانات، تذكرت الايه في سوره الروم، الله سبحانه وتعالى يقول: ومن اياته خلق السماوات والارض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. سبحه ليلا دائما ونهارا واملأ تفاصيل المدى استغفارا وانظر بعينيك الحياة وسرها سترى وجودا يدهش الأنظار في الكون، في هذا الوجود عجائب تزكي العقول وتذهل الأبصار. كن مؤمنا متفكرا في صنعها واستكشف الآيات والأسرار. سبحان الله، لو علم كل صاحب معصية وخطيئة بأن هذا الجلد سوف يشهد عليه يوم القيامة لما تجرأ أحد في هذه الدنيا كلها أن يعصي الله سبحانه وتعالى. اسمع هذه الآيات العظيمة، يقول الله سبحانه وتعالى: حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا أنت الحقيقة لا الظنون تعالى من بالحقيقة أنزل القرآن وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود وحويت أسرار الوجود
وبك الجمال لك الخلود يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. أنا ما بيشعر أن هذا البرنامج هو برنامجي، هذا البرنامج هو برنامجكم. كل واحد فيكم ينوي من الآن أنه يكون داعية لله سبحانه وتعالى ولو بآية. ارسل رسالة أو صورة أو فيديو، وأنا بإذن الله راح انشر لكم كل هذه المقاطع اللي تكون مناسبة لعظمة هذا الكون، وأنها تكون تتكلم عن حكمة التشريع الإسلامي. ارسل الآن إلى موقع نون ولا تتردد.